حفناوي، حفناوي، الو، جو. بسم الله الرحمن الرحيم. جو، مش بك مفجوع. انت مش انا شنو؟ لا اله الا الله محمد رسول الله. انت لاباس؟ انت لاباس؟ والله هذيك الحمد والشكر. الحمد لله يا رب. والله وش بيه؟ في بالي انت في بالي انت مت. مت الرا في راسك. اتحرك اتحرك. الله مبارك. اتحرك، اقعد هنا. اقعد هكاك. ايش بيك مفجوع؟ امشي اتحرك امشي. الحمد لله يا رب. مرحبا. السيد العون بربي نحيلو ال menottes، هاكا عندنا ترخيص من رئيس المركز. هيا باه، الحمد لله عليكم كي عرفتوا اللي انا مظلوم. ستيلو يتحرك. تفضل سي توفيق. هاي حفني صحنا على الوراق هذوما ونرجعوا لك مرة اخرى. ترجعوا لي باش تخرجوني؟ لا، باش تزيد تصحنا على اوراق اخرين ان شاء الله. حبس حبس حبس، خلاه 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 ال menottes، خلاه سيد البوليس، خلاه حنان خلاه. شنو تعاودوا ترجعوا لي المرة الجاية نعاود نصحح لكم الاوراق اخرين؟ ولا نبصروا تو نفدلك معاكم؟ يا عباد ربي راني مظلوم، ما فهموني راني مظلوم، نحب نخرج من هنا، ما كانش مانيش مصح. يحكي معاه تخزر لي. يا حفناوي يا بنين يا حنين، ريت تصحح هذيا باش تخرج، شوية صبر. لا سيدي، انا تعبت من التمرميد، انا مانيش بتاع الشياضه، انا مظلوم، افهموني، ما عادش لاني مصحح، لاني ماكل، لاني شارب، لاني حد شيء، نحب نخرج. نحكي معاه. يا سي الحفناوي افهمني افهمني، ريت نيلسون مانديلا شد 27 سنة حبس و6 شهور و6 ايام، خرج ولا رئيس جمهورية والعباد على العناء، وانت على نهارين هكا تبكي، راك الحفناوي الصنديد راجل. في بالي بروحي راجل، استنى فيك انت باش تقول لي راك راجل. ونا هذايا مانديلا هذايا بكل احتراماتي للرجاويين ما نعرفش. نا لا مانديلا لا محرمة لا بشوار، نا نحب نخرج من هنا. افهموني يا عباد ربي راني مظلوم، كان ما كونش باش تخرجوني راني باش نعمل سبه في روحي. لا ما تعمل حتى سبه، هاي مش لازم. مش لازم. لا لا اخي بالسيف شدها بالسيف. لا مش بالسيف، احنا اخزل. روح للدار تكلم امي تجيب الجزار تذبح هكا البقرة، وبربي يقول لها مرقاز، اما قبل ما تعمل مرقاز عرفت ممدوح تشيح والفلفل الاحمر. اميره تذبح اميره. اميره بالطبيعة. دمها سواقي هكا بالثوم. بالثوم تفوح بالثوم. نمشي لها ربي يسامحني. بنينه اميره بنينه. اميره حلي خل صح حلي صح. بتاع ربي يسامحوني. اتو صح اتو صح. لك راهو ما في الطفل هذا. شو دخلها اميره شو دخلها؟ تبصر تبصر. وين انا مصحح صحح نقبلها، انا بدي مصحح ماكش نغر بيك. باهي صحتك انت مقابلها بالضبط. الله يبارك. يا باهي يا بنين. باهي اميره ما ماهوش باش نصحح. باش نشريو لها بالا قرط. اي باهي يرحم الله والديك. بسم الله سيدي. ولا ذيب ولا ذيب جملة. c'est bon يزي نقبت هالورقه يزي. مغلوقه لحظة برك. شنو هذا؟ صجرة. هذه يا ودي يا باهي زيد صحح. صور sapin. واحد اخرى؟ اي واحد اخرى. هاي باهي. ما يبصاره ما يحكي لك اميره لا لا بدك نشيلوها برا قرط. لا الله يبارك. الحاب يبيع في ال glace يبيع في ال glace. تي مغلوقة. يا مغلوقة. يس يس يس. كمل الصجرة هذا. صح. إنا طلع لي يا شلف يا فرحة. بس توفيق باش نمشي للخارجيين توا ما عادش عندي وقت. إنا طلع لك. اسمعني الحفلاوي باش نحكي معك كلام رجال وبيناتنا تو. وخزل. برجولية حفناوي عملت ولا ما عملتش؟ احكي لي بصراحة. سي توتو ني تعرفني نعمل شيء هذا. سي توتو ني راني رجال وما نخونش الامانة. اول نهار قابلتك فيه واش قلت لك ني؟ مش قلت لك رقبتي نمدها لك ني؟ يا انا بيدي حسيت مش انت صاحب العمل، اما نحس فما سر في الحكاية ولازمني نعرف. والله يخطيني شانتي راهو تحت عيني. تبقينا اللي صار ذي ما في باليش بيه. تحت عينيك، او قال لك دخل حديد مخشوش لل chantier ولا شنو؟ حديد؟ هاي. ايه برا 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 برا. فهمت الداك زي الحديد ني مش مسؤول عليه. تعرف شكون يهبط فيه ولا؟ شكون؟ بوخريس. بوخريس؟ شكون بوخريس؟ chef chantier القديم اللي ديما حاط مدريل هنا. الضعيف المدخن هذاك؟ يرحم الله والديك. ها؟ ما كان هو من العملة. حسيته وانا بيدي كي حكيت معاه عامل عام. الكلام هذا اللي حكيته لي تعاودوا تو الرئيس المركز. الله يبارك. هاي يا دان اللي دان. يا داني مالي ومال الناس، يلا يا عباس. هاك المناظر ما همش هوني، وردة لازم تتباس. يلا يا عباس، يلا يا وردة، وردة، يا وردة. نعم بابا عباس. ما عادش تعيط لي بابا عباس. نعم عمي عباس. لا بابا لا عمي. باهي شنو تحبني نعيط لك؟ المحارم الكل نحيها، عيط لي عباس اكاهو. ونحي فيها عليه؟ ما تحبش تعرف على الدنيا. باهي شنو تحب؟ عندي ligaments croisés مقلقني. الكبر لا تربحه. اما كبر نتاعك، انا عملت footing الصباح تحير لي ligaments croisés. باهي شنو تحب؟ تعمل لي غلفة Vicks لل ligaments croisés. وين ligaments croisés هذا؟ ligament وين؟ هاو هنا. طول نبداو بال ligaments croisés، ما تحبش نبداو بحاجة أخرى؟ مثلا روايسك. هي عمل لي غلفة باهية. حاضر. ايه يحييك لطة شوية. باهي هكا. ايه زيد اللوطة شوية، زيد اللوطة شوية. باهيش هكا يا عباس. سي عباس يا حثالة التاريخ، يا مزبلة المجتمع، هكا عميتني عيني، هكا قهرتني قهرتني.